السلام عليكم خوتي خواتاتي، واش راكم؟ لاباس بخير ولا بكري خير؟ يوم جديد، نهار جديد، قصة جديده. نتمنى تكونوا بصحة وعافيه وتكونوا بخير وعلى خير، وربي ان شاء الله كما يقول لك يرزقكم من واسع فضله. ندخلوا للحكايه هذه، ما تنساش abonner، j'aime و partager. خويا العزيز، دوك انت اللي تدخل من فيسبوك، من groupe فيسبوك ولا من الماسنجر ولا الاخر، انت حتدخل تخرج لك navigateur تاع فيسبوك بين يوتيوب ولا الاخر. clique على يوتيوب à droite، تحت à droite وبا à droite، clique على يوتيوب يخرج لك l'application يوتيوب، باش ما تقولوش ما قدرناش نابوني وما قدرناش نديرو j'aime. ما قدرناش. المهم خوتي العزاز، الجمل وما حمل. هذا قصة واحد الانسان صارت له قصة مؤلمة وحزينه. واش نقول لكم، ندم فيها واحد الندامة وين بالك فيها الندم والحسرة والالم والاخر اللي ما كانش كاع في القصة هذو اللي حكيت لكم. الله اعلم، واقيلا حكيت لكم 116 حكاية ما فيهاش كاع هذه. من الاخر السيد جا طالع لدارو après une journée. السيد خدام عنده روحو، جا طالع لدارو، عيط لمرتو قالت له جيب لي هادي هادي هادي. راح قارا قدام الحانوت هذا، الحانوت هذا اللي علمي يبيع الدوزان تاع الكاطو. قضا واش قضا، جا خارج تلاقى مع صاحبو، صاحبو يعرفو الاخر. سلام، ça va، لاباس؟ والله يرضى عليك، تقدر تعاوني الاخر نخدم نطلع وندخل واحد الدوزان لدار السيد، راح نخدم له. علم صاحبو هذا plombier. قالوا انعم، ما كاش مشكل. عاونو، كان جاب fourgon، حط واحد les chaudières بصح ثقال بزاف. يدخلوا لدار السيد، لدار السيد، السيد استقبلهم، نروحوا مرحبا بكم، حطوا هنا، اسمح لنا خويا العزيز. ما كاش مشكل، اسمح خويا العزيز. دخل مع دوزان منا، وبعد السيد قال له خويا العزيز تخرج، ما دخلت لداري jamais دخلت، ما نعرفوكش ومنا وما نضيفوكش. قالوا لا لا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة ومنا ومن هيك. قالوا لا لا خويا العزيز، قالوا باذن الله تعالى تتقهوى معي، كيفاش ما تتقهواش؟ الاخر يقولوا لا لا، الاخر يقولوا يرحم والديك ومن يحل فيه ولا قعد. راح سيدي préparer يجيب لهم قهوة من داخل الدار، تما دخلهم هو حطوا دوزان في salle à manger ولا صالون هكذايا، وقال لك العلم عنده صحين هكذا à côté، صحين هي فيروندا صغيره، فيناء صغير، عفسه مساحة هكذا، كل واحد كشايطها في جهته، ويستنى الاخر السيد يجيب له قهوة. قعد مع صاحبو ال plombier، واش راك لاباس بخير؟ وعندنا بزاف ما تلاقيناش منا. قال له اه. واذا بالسيد جا زعفان sur place، جا زعفان ورافد معاه panier يقطر بالدم ويخزر في صاحبو، قال له هذا الشيء كامل بسبتك نتايا. قال له واش درت؟ قال له هذا الشيء كاع بسبتك نتايا. وتمتم رمينا عينينا هكذا ولا نشوفو طفل صغير مسكين جاي يتسحب هكذايا، حمر بالدم ويبكي، bébé صغير مازال بداش يمشي. قالوا الاخر واش درت؟ وعيط السيد هذا ثاني، قال واش درت؟ قالوا قتلتها. قالوا قتلتها هكذا خير، ça va تهنى. وصدم باش يقتل ال plombier هذا مباشرة. شوف ما كاين سابق انذار، السيد هذا jamais يدخل الدار هادي، ما على بالوش كاع واش كاين. صدم على ال plombier هذا يقتلو، وقاعدين شغل يتعافروا بيناتهم، ما قدروش. هذا السيد قاعد واقف مبلوكي على بالك، ما فهمش يدير. بعد صدم حبينا هي الموس السيد هذا، وما يكملوا يضربوا باليدين ما يقتلوش بالموس، panier كبير وقطر بالدم. كي راح ينحيهولو جبد روحو هذا وطاح لجهة اخرى السيد هذا، وجاب ال panier جا عند هذا باش يقتلو. قالوا صافي تدخل روحك، وجاب داير يش عليه، ما على بالناش كيفاش دار وتمكن انه يحكمو هكذاك. مالقيتو جرحو شوية في يدو ودور ال panier هذاك، ومن الخلعة هذيك بدا يدق فيه، خباط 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 خباط. شوف قال لك ضربوا لدرجة انه من الزعاف والاخر فتح له كرشو ونحالو الكبده تاعو. في الوقت هذاك تفكر هذيك تاع هند بنت عتبة اللي قالت الوحشي، قالت له نحي لي الكبده تاعو، قالت لي ناكل الكبده تاعو، وكيما اللي قطع فيه. تقدروا تخيلوا موقف خاوتي، يقطع فيه مباشرة، وصاحبو هذاك يعيط واش دار؟ من الخلعة وال choc هذاك دار عند صاحبو ثاني عطاه من الرقبة كي الكبش، وتالمو الخلعة هذيك دار ليه بدا يقطع له في الاوتار تاع الركبة تاعو باش ما يقدرش يهرب، وهكذاك السيد يتخبط كي الكبش. قال لك ما على بالوش واش كان يدير الدقيقة هذيك، tellement تشوكا من بعد الدار. بدا ثاني la même chose، بدا يقطع فيهم كامل، وراح دخل ال chambre هذيك لقى المراة هذيك طايحة، بدا ينكسر تقطعها. ما بالوش واش حكمو هذا، هبال ولا ما على بالوش صرالو. زاد دار الطفل الصغير هذا كيف كيف جاي يحب يبكي، قلقو من البكا. بعد قاعد يخزر في حوايجو مسخين بالدم، واش يدير؟ راح زدم بدل حوايجو، غسل، بصح غسل ما نسى، ما غسل، نسى ما غسلش يديه، كي راح شغل لبس حوايج عاود وسخ الحوايج هذوك الاولانيين، تما ولا بد يخرج هكذاك موسخ مقلق منه. خرج للطوموبيل تاعو يجري، ركب في الطوموبيل، كاين ناس كانوا يخزروا فيه، قال لك صافي دوك يحكموا matricule تاعي يجيبوني. démarra الطوموبيل وهرب خاوتي. قال لهم نروح للدار ما نروحش، يخمم في الطريق واش يدير او قتل الروح. قالوا يا خا كيفاش هكذا قتلت الروح اللي حرم الله بغير حق، كيفاش ندير دوك الصلاة هذه نصلي فيها كيفاش؟ في باطل نصلي الصلاة هذه، واش راني ندير كاع في حياتي انايا؟ وشنو هدايا؟ قاعد ما فهم فيها والو، يمشي وجاه بليس، قالوا دوك انت خلاص جهنم تاكلك، قتلت الروح التي حرم الله الا بالحق. قالوا انت ما راكش بنادم، انت هذوك بنادم تاكلك الجهنم وبئس المصير. قالوا يا ريت تلقى في طريقك هذوك يتسالها لهم déjà كاع، نحي كاع جدهم من الطريق. هاي غادي يمشي لحق واحد البلاصة فيها la route bus تاع الطريق تاع الجهة اللي تروح للحي تاعو، غادي يشوف كش ما يتلاقى بكش واحد، والو، حبس هبط، قوة الصدمة نسا كاع بلي كان مسخ بالدم، الناس كاع تشوف فيه، الناس كاع تهرب تجبد روحها. Les fourgons اللي كانوا تما بلاصة les bus هادو كامل démarra وراحو. عاود ركب في الطوموبيل و démarra، حاول يدخل، حاول ولا بالطريق نجي هذيك من الكريم، قال لك نشوف الا جاو la police ولا عرفوا بالضربه هذه ولا مازال ما سمعوش، كيفاش نسلك روحي ولا نروح للدار نبدل الحوايج ولا نلقاو يستناو فيا تما يرفدوني. ما فهم فيها والو. قالوا كيفاش انا خرجت شغالاتي رايح للدار، راح نشري وندير داري لاباس بيا مهني، تلاقيت بوتش النحس هذاك قال لي روح عاوني، السيد دا يعرض فيا، وما تم لقيت روحي جا تقتل السيد، جيت ندخل روحي دلال الخويت، لقيت روحي انا هو اللي كيما يقول لك اللي دللت كاع الدنيا، انا درت dégâts. كيفاش يدير؟ ما فهم فيها والو. واحد الحسرة حكمو خاوتي، واحد الندامة، كيما يقول لك الندامة دائما تجي للاخرى. حكم واحد الشعور تاع خوف تاع غضب وراشي، حايب ينتقم من نفسه، حايب يديرهم كامل، بصح ما لقاش واش يدير خاوتي، ما لقاش كيفاش يدير، ما لقاش كيفاش يديرها. كيما نوصف لكم الموقف ما تقدروش تفهموه خاوتي العزاز. واحد الشعور imagine toi راك ندمان، خايف، الحصاره، الحبس، واش راح يديروا له، ولا حكموه موالين هذوك قبل الدولة واش راح يديروا له، ولا حكمته الدولة كيفاش، وكيفاش راح يضيع مستقبله ومستقبل تاع مرته. راكم خاوتي العزاز ماشي حاجة سهلة، خلطوا لك كامل المشاعر على ضربه، وما عندك ما دير وما تقدر دير والو كما يقول لك، وحاجه ما حتسلكك خلاص. واش درت؟ راك درت كما يقول لك راك درت حفلة خويا العزيز. قاعد يخمم هكذاك، يخمم هكذاك، واذا به يدخل واحد الحانوت، يدخل واحد الحانوت يبيع les survêtements، قال نشري عنده survêtement وما نبدلهم وما يحكموني. وراح شي survêtement، دخل عند السيد، شافو السيد دايق ويعطيه، جبد directement هذاك المزود اللي كان عنده ويخبطو به déjà وجا خارج، هرب، حكم طوموبيل، راح بلاصة خالية قاعد تما. طاح الليل، جا البوسطه جبد الدراهم، جبد الدراهم ب la carte magnétique و décida، قال لهم نروح نهمل. ما كاين واحد استغرب حاجة واحده، قال كيفاش انا مرتي ما عيطتليش، ما صوناش كاع التليفون؟ ها نفسها هذه c'est pas normal، مادام ما عيطتليش فيها ان وانات بزاف، كيفاش هذه ما عيطتليش هكذا؟ Pas normal، انا مرتي هذه ما تعيطليش. واش يدير حبيبنا سيمونا؟ واش كاع يفهم؟ قال لك المراة هذيك ما عيطتليش معناتها فيها عفسه، فيها عفسه، واش كاين؟ نحكموها la police ولا يستناو فيا ولا او ما نعيطلاش؟ قال لك نعيط لها يلقى سي القلعة ولا مخو يخدم 2000 في ال compteur. يا خاوتي لازم باش نقول لكم، باش نحكي لكم، باش نخلي لكم قوة على بالكم، قوة شغل تلفت له كاع وعلى بالو بلي خسر كلش. قال لك اودي جات راحت، نروح للدار نشوف واش كاين. في الوقت هذاك سيدي روح للدار في الليل، الحق حومتو بدا يخزر من بعيد هكذا، يا bâtiment تاعو ما كاين العافية، ما كاين la police، بقينا مازال ما فهموهمش. بصح كيفاش ندخل نخلع المراة باللبسه هذه؟ فكر بلي كان عندهم مفاتح. هذا راح لدارهم، مجرد انه فتح باب تاع دارو بالعقل لقى مرتو تخزر فيه في ال couloir واقفة، وشافت هذاك تخلعت، طاحت تغاشات. هو راح يرفدها، راح يرفدها خاوتي العزاز، يفطنها منا، يرفد راسو هكذا ويلقى عباد واقفين هكذا عند راسو. وهذوك عباد ماهمش بوليسيين، على بالوش الا موالين الطفل هذا. قال له صافي هكذا حسبت لك تسلكه. حكموا خاوتي، حكموا هادي مور هادي، ضربوا فيه، دخل في كرشو، حس واحد الاحساس خاوتي لازم، واحد الضربات اش كاع تخيلهم كاع واش كاين، ويحس بالروح تاعو كيفاش تجبد منه، بدا يدوق الدم في فمو هكذا، ويحس النفس كيفاش يدخل في كرشو. في هذيك اللحظات خاوتي الاساس ولبي راح يموت وماش حيموت، طاح مرتو تسوق وهذوك هربوا، وقاعد يحس في روحو يبدا يتنفس بالسيف. دا كل ما يجبد شحقه تاع نفس يحس باللي هو يدخل النفس كثر وراه قريب يموت. بداو يتخدروا رجليه اللي ما يحسش بهم كيما كاشهم، لو تقال عليه يحس حاجة بجينياتو، لو يتخدروا يديه بدات كرشو تبرد، بدات la vision تولي floue قدامو هكذا، ما يقدرش يشوف مليح. هذوك اللحظات بدا يتفكر كاع واش دار، surtout العفايس اللي ماشي مليح اللي دارهم في حياته. صراتو كيما يقول لك اللي كان كيما يقول لك تهاون فيها، الوقت اللي خلا فيهم الصلاة، الوقت اللي كان شغل كان كيما يقول لك ضيع فيهم في باطل، واش ضيع كاع في حياته باللحظات. تمنى لو كان شغل دار فيهم الخير، كان كيما يقول لك صلى. الوقت اللي كان فيهم صغير كيما يقول لك ما كانش، ما كان لاتي في الدنيا هذه، ما كانش كاع حاكم كاع لا الاخرة لا والو. حكمته ندامه خاوتي الاساس، والروح راهي تلحق شوية بشوية، بدا يشوف الضبابه اكثر واكثر، ما يقدرش يميز les images، ولا حتى السمع تاع مرته اللي كانت تعيط ما كشماش. شنو يحس فيها؟ بالك يتوشي فيه، يحس بالتوشي باش ما يقدرش يهضر، ما يقدرش كاع يهضر، ما يقدرش يقول والو. خاوتي العزيز تخيل الموقف هذايا راه قريب على مشارف الموت، ويستنى دائما طمعان باللي كاين حتى صرا معجزه ويسلك. مارغيتو يحس باللي الخرخره تاعو بدا تخرج له، بدا شوية يتنفس كيما الكبشه هكذا كي تذبح، يحس في الخرخره هذيك، يحس الاخر. واش يدير خاوتي الاساس؟ قالت له حاجة وحده، تفكر بلي كيزم يشهد، on sait jamais يموت. واذا به بدا يشهد ويقرا قران واش كان حافظ، لعله ان تنفعه اذا مات، وانه من حكم كما يقول لك حكم المقضي عليه، خلاص السيد هذا مات، c'est bon توفى. يا خوتي الاساس بدا يشهد ندام عباك تعصر فيه واحد الندام، يحس فيك كبدا تاعو كيفاش خلقها له ربي ندمانه، ويحس في تقابي هذوك تاع الضرابي هذوك تاعو اللي داهم كامل، ويتمنى لو كان غير ما فاتش البلاصة هذيك، ويا لو كان ويا لو كان، بصح تفكر ديك لو كان هذيك ما تنفعش. كيفاش يدير لحظات هذوك خويا تصرى المعجزة. خويا العزيز ناض على الاذان الاول تاع الفجر، ناض على الاذان الاول تاع الفجر. عيبكم ما جيت واحد الشعور ما نقدرش تخيله. عاوتاني لا هنا راني في حومتي وين تربيت في باب الواد، وين كبرت، وين عشت احلى اياماتي مع اللي فارقناهم الله يرحمهم، يما جدي وجده الله يرحمهم وكاع الاخر. هذه هي حومتي، انا كبرت، انا ترعرعت كيما يقول لك، انا كيما يقول لك تعلمت ندير كلشي في حياتي هنا. انا تكونت كيما يقول لك مع الناس اللي نحبهم الله يرحمهم، لهم الفضل انهم كيما يقول لك رباوني الاخر، او ال primaire اللي قريت فيه، المدرسة الابتدائية اللي قريت فيها. وكان رايح انا عند ولد خالتي نشوفو مع كرامبيطا. المهم خالتي العزيز كل شيء كان حلما. والقصه هذه والله العظيم الواقعية خالتي العزيز، ولمتها انايا، صرات لي ليا بنام، صدقوني اقسم بالله غير واحد الحسرة، واحد كنت نحس ما فهمت فيها والو المنام هذا. على فكرة تلاقيت بواحد صاحبي يعرفوه صحابي دوك يسمعوا، تلاقيت زعما مع حكيم plombier، واحد صاحبنا ثاني هذاك اللي demanda لي نعاون، وحدث ما حدث. خوتي العزاز القصة هذه نتمنى تعجبكم. على بالي بلي كديتكم contre-pied بزاف تانيك هنا لا فلاري كيندي ابتدائية الكندي، انا نقولها كندي زيد شيكولا اخر. المهم خوتي العزاز سبحان الله وبحمده، اشهد ان لا اله الا هو، نستغفره ونتوب اليه، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. دعمونا خوتي العزاز، ماذا بكم تفاعل والله غير عاود نقص، كنا نطلعوا 5000 6000 vues 7000 لحقنا حتى 7000، من بعد هبط هاد الايامات بزاف cruellement، ما على بالناش وعلاش. est-ce que تسحقوا l'adrénaline حكايات هكذا يخلعوا بزاف. انا شفت ديك الحكاية تاع الجن هما اللي يمشوا بزاف، وكان ندور حكاية تاع الجن، بصح انا ما نحبش نحكيها هكذاك شغل الحكايات هذوك، نحب نحكي انواع تاع الناس اللي تخمم باللي صرات هي finalement عندها تفسير علمي. non. المهم خوتي العزاز، ربي يفرقنا بهذا، دعمونا ربي يدعمكم ان شاء الله. سبحان الله وبحمده، نشهد ان لا اله الا هو، نستغفر ونتوب اليه. deuxième fois كما يقول في اعاده افاده ما خاسرين والو. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل عليه في الاولين والاخرين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم العالمين انك حميد مجيد. خوتي العزاز، الله فينا يتهلا فيكم ربي، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.